السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم مفرش سرير أو بطانية بيبي بوحدة مثلثة تصميمها جديد جدا ورائع وفي منتهى الجمال والروعة. بتستخدمي فيها مجموعة ألوان، بيكون عندك اللون الأساسي اللي هو لون قاعدة المفرش، ولون الوردات اللي بتكون داخل الوحدة المثلثة بتقدري تغيري فيها بلونين، يعني تقدري تخلي الوردة بتاعتك بأكتر من لون، وداخل القلب الوردة نفسه بردك بأكتر من لون. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. ممكن نستبدل الخيوط الصوف لو مش حابين تشتغلوا بصوف بالخيوط القطنية. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نبتدي نشتغل باللون الأورنج. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي بدخل بلف الخيط واسحبها وبخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل، بنبتدي في البداية اول راوند عندي او اول دائرة عندي بكونها من 4 سلاسل. ازاي بعمل السلسلة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبسحب منها بسم الله كده 1 2 3 4. بعد ما عملت 4 سلاسل هدخل في السلسلة الاولى بالشكل ده وهعمل غرزة منزلقة. داخل الفراغ الاول بتاعي ببتدي اشتغل مجموعة من الاعمدة بتتكون في النهاية معايا مجموعة 6 اعمدة، 6 عمود بلفة. طيب بس احنا في البداية عشان نعمل عمود بلفة وما بين كل عمود بلفة والعمود التاني سلسلتين، يبقى لازم ارتفع سلاسل ارتفاع غرزة العمود بلفة بتكون 3 سلسلة وسلسلتين بعد منهم، يعني اول حاجة هنرتفعها في الراوند بتاعنا دوت 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. اول 3 سلاسل بتكون عمود بلفه، والسلسلتين الباقيين بتكون المسافه بين العمود الاول والعمود التاني. داخل الفراغ بتاعي بدخل واشتغل اول عمود بلفه عندي، لكن هيكون التاني في العدد معايا لان اول 3 سلاسل زي ما اتفقنا هم اول عمود عندي. ازاي بشتغل غرزه العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، اصبح معايا حلقتين. هدخل داخل الدائره بتاعتي زي ما احنا شايفين، الف الخيط واسحبه واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج بين حلقتين، اتبقوا كده حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. يبقى احنا كده اشتغلنا عمود سلسلتين عمود، باخد سلسلتين 1 2 واروح اكمل كمان عمود، اتنين سلسله، واروح اكمل كمان عمود. وزي ما قلنا مع بعض العمود بيكون ازاي، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2 الف الخيط واخرج من حلقتين. كده عندي 1 2 3 4 سلسلتين وعمود، يبقى رقم 5. سلسلتين وعمود يبقى رقم 6. سلسلتين وهروح هقفل بغرزة منزلقة ونأكد العدد بتاعنا 1 2 3 4 5 6. هنروح فين يا بنات؟ بقى عندي 1 2 رقم 3 سلسلة رقم 3 بدخل فيها بالشكل ده، بخلي معايا خيط البداية على الإبرة وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. احنا كونا الشكل الدائري بتاعنا في البداية مكون من عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين لغاية ما وصلنا لان العدد معايا يكون 6 عمود بلفة بعد كل عمود فيهم سلسلتين. طيب عايزة ابتدي اشتغل يا بنات في المكان دوت، بس عايزة اغير اللون بتاعي الاول. نجيب اللون البينك، هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة بتاعتي زي ما احنا شايفين، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية، بسحب الحلقة دي من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هبتدي ارتفع سلسلة. عاوزة اشتغل حشو، بس عايزاها تكون حشو ايه؟ امامية. ازاي بشتغل الحشو الامامية؟ يعني من قدام الشغل كده، ما اشتغلش في حرف الفي نفسه، لا باجي من قدام الشغل. طيب بالنسبة طبعا للحشو بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، هاجي هنا من الامام، ده المكان اللي المفروض اشتغل عليه، هاجي من الامام هدخل في الفراغ اللي قبل العمود ده وارفعه عندي على الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط بتاعي واخرج. معايا على الإبرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه دوت يا بنات هعمل ايه؟ هرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5.
وهروح داخل السلسلتين اللي بعد المكان اللي اشتغلت فيه فوق العمود دوت غرزة حشو زي ما احنا شفنا امامية. هشتغل كام عمود بلفة مع بعض؟ غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب3 لفة، بس كلهم في حلقة واحدة مع بعض. يعني بلف الخيط على الابرة 1 2 3. ليه؟ لانه عمود ب3 لفة. هدخل الفراغ بتاعي، الف الخيط واخرج معايا على الابرة 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقت الحلقة الأساسية والحلقة بتاعة العمود الأخيرة هخليها معايا على الإبرة. هرجع تاني ألف الخيط كم مرة؟ 1 2 3. هدخل فراغي، ألف الخيط وأسحب، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ولما أوصل للحلقة الأخيرة بخليها معايا على الإبرة. تالت مرة 1 2 3. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين لغايه ما اوصل للحلقه الاخيره معايا على الابره. في النهايه بلف الخيط واخرج من كل الحلقات بتاعتي دي مره واحده، وارجع تاني اقفل بسلسله من فوق. وبعد السلسله دي هاخد كمان 5 سلسله، 1 2 3 4 5. وهلاقي فين انا نفسي بقى رايحه؟ هلاقي نفسي رايحه انا كده خلصت الشغل على السلسلتين. شايفين العمود ده؟ هنزل بقى من تحته كده واشتغل حشو خلفيه اماميه، سوري، بالشكل ده. اماميه يعني بشتغلها من امام الشغل. تاني من نفس المكان اللي انا واقفه فيه يا بنات هرجع ارتفع 1 2 3 4 5، وارجع اكرر ورقه الورده اللي احنا اشتغلناها مع بعض دي. يعني هشتغل ايه؟ هلف الخيط على الابره 1 2 3. هدخل بقى فوق السلسلتين، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات. واتبقت حلقه معايا مع الحلقه الاساسيه خليهم على الابره 1 2 3. وهدخل فراغي، الف الخيط واخرج، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، والاخيره هخليها على الابره. تالت مره والاخيره 1 2 3. هدخل فراغي، هلف الخيط واسحب واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، والاخيره معايا على الابره. في النهايه بلف الخيط واخرج من كل الحلقات واقفلهم بسلسله من فوق. وبعد السلسله دي باخد 5 سلسله، 1 2 3 4 5. وانزل فين يا بنات؟ هلاقي عندنا هنا العمود بلفه لتحت. هاجي من الامام واعمل غرزه حشو اماميه، ما بشتغلش فوق عند حرف الفي، بشتغل على العمود نفسه زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. وارجع تاني اكون 5 سلسله، واروح فوق السلسلتين اشتغل نفس الغرز اللي احنا اشتغلناها، 3 غرزه عمود ب3 لفه في نفس الفراغ، بس كلهم بيكونوا بحلقه واحده من فوق. هكمل بقى كل الفراغات الباقيه بتاعتي. احنا كده اشتغلنا 1 2، فاضل لي 1 2 3 4. 4 مرات هعمل فيهم 4 وردات زي دول، او 4 ورقات ورده زي دول، وارجع. رجعت لكم تاني، وفي اخر ورده عندي اهي، اخر ورقه من الورده. بدخل بقى فين؟ بنزل بعد ال5 سلاسل، انزل عند العمود اللي هو الاول اللي اشتغلنا عليه حشو خلفيه اماميه. انا مش عارفه ليه مصره انها خلفيه مع ان هي اماميه. من الامام بنزل بالشكل ده، اسحب الخيط من تحت العمود، ومن الحلقه اللي عندي على الابره بالشكل ده بكون عملت منزلقه بس كده زي ما احنا شايفين بردك من الامام. هرجع الف الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي على الابره، وابتدي ايه اشد الخيط لفوق كده واقص الخيط وابتدي انضف. بس احنا ايه مش هننضف دلوقتي عشان ما اطولش عليكم، هخلي الخيط بتاعي في الخلف. طيب ايه الحكمه من اننا اشتغلنا الحشو بتاعتنا بشكل امامي على الاعمده اللي تحت؟ شايفين الورده بتاعتي؟ هتبصوا تلاقوها ايه 3D وبارزه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. مكان غرزه الحشو دايما هتبصوا تلاقوه بيبقى مرفوع لفوق بالشكل ده، وده طبعا المقصود معانا ان الورده بتاعتنا تكون ايه ورده بارزه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي بقى نضيف اللون الجديد وهو اللون الاخير معانا للمثلث. بنبتدي نضيف اللون الجديد فين يا بنات؟ فوق اي قمه من الورده بتاعتنا دي. هسيب مسافه من الخيط، والمسافه اللي نسيبها من الخيط بتكون حوالي 10 سنتي علشان تسمح لي بعد كده ادخلها في ابره التنظيف وانضف الشغل بتاعي بابره التنظيف. هدخل في المكان اللي فوق الغرزة بتاعتي اللي هي طبعا الوردة بتاعتي زي ما احنا شايفين اهو، حرف الفي اللي فوق الوردة نفسها. وبعد كده هلف الخيط حلقة على الهواء واقفل عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من المكان بتاعي اللي هو ايه احنا هنبتدي نشتغل فيه. طيب في المكان اللي احنا واقفين عنده دوت هبتدي ايه اشتغل
بس هشتغل سلسلة وهثبت تاني الشغل بتاعي عشان بداية الخيط بتاعتي تبقى دايما ايه ثابتة بغرزة منزلقة كمان. ده مجرد بس تثبيت يا بنات مش اكتر. بعد كده هشتغل ايه، هرتفع بقى 7 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7، وداخل نفس الفراغ هدخل واشتغل عمود ب2 لفة. طيب بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى 1 2 وهدخل في الفراغ بتاعي هو هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابره 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى احنا كده عملنا في المكان ده زي ما احنا ايه شايفين كده زاويه، ثبتنا الخيط الجديد بتاعنا وعملنا زاويه. هنروح فين بعد كده؟ هاخد 3 سلسله، 1 2 3، وهروح شايفين غرزه الحشو اللي تحت دي، هروح اشتغل فوقيها ايه، هروح اشتغل فوقيها عمود ب3 لفات. 1 2 3 مرات بلف الخيط على الابره. غرزة الحشو بتاعتي القمة بتاعتها اهي، بدخل فيها ندخل في حرف الفي كامل والف الخيط واخرج بالشكل ده. معايا على الابرة كام بقى حلقة؟ 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. وهنا طبعا انا بخرج من كل الحلقات لاني انا كان في المكان ده ببتدي اكون المثلث بتاعي، مش بعمل غرزة كلاستر زي اللي عملناها تحت. طيب بعد كده باخد 3 سلسلة، 1 2 3، هتقابلني رأس الورقة بتاعت الزهرة، بدخل في قمتها، بشوف المكان بتاعي فين اهو تحت حرف الفي لرأس الوردة بتاعتي، واشغل المرة دي غرزة حشو تاني معلش بالشكل ده. طيب بعد كده بنروح فين تاني؟ باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني فوق غرزة الحشو اللي تحت دي بعد الورقة بتاعتي بشغل كمان عمود ب3 لفة، 1 2 3 لفة، وهدخل فوق طبعا حرف الفي لغرزة الحشو بتاعتنا، الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 1 2 3 4 5، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. المرة دي هروح لقمة الورقة دي بس مش هشتغل غرزة حشو. هشتغل ايه يا بنات؟ هشتغل عمود بلفة بلفتين زائد 3 سلاسل زائد عمود بلفتين، يعني زاوية بس مكونة من 2 عمود بلفتين ما بينهم 3 سلاسل. 1 2 بس لان احنا قلنا عمود بلفتين. وهدخل فوق الزهرة بتاعتي الورقة بتاعتي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني نلف الخيط مرتين، 1 2، وهدخل تاني في نفس الفراغ اهو، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين، او زي ما انا عملت كده دخلت ايه في السلسله اللي بعدها على طول ومسكت كده رأس الزهره بتاعتي زي ما احنا شايفين. بصوا بقى لما بنبتدي نكون المثلث بتاعنا هتبصوا تلاقوا الزهره بدأت تكون بارزه مع المثلث بتاعي. طيب بعد كده بنشتغل ايه؟ بشتغل 3 سلسله، 1 2 3، وهروح فين؟ هروح لغرزة الحشو اللي تحت دي واشتغل عمود ب3 لفات، 1 2 3، واخلص العمود بتاعي 1 2 3 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بعد ما عملنا العمود بتاعنا باخد 3 سلاسل، 1 2 3، هتقابلني قمة الورقة دي بدخل فيها وبشغل غرزة حشو. بعد غرزة الحشو باخد 1 2 3، هتقابلني يا بنات زي ما احنا شايفين. هنروح فين بقى دلوقتي؟ للمكان اللي هو فيه غرزة الحشو اللي تحت دي، وبشغل عمود ب3 لفة، 1 2 3، وهاجي هنا فوق بقى غرزة الحشو بتاعتي كلها، لان المكان ده طبعا اللي احنا كنا ايه سايبين فيه الخيط بتاعنا وهنبتدي نعمل التنظيف. 1 2 3 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا ايه شايفين. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح فين بقى المرة دي؟ هروح لقمة الورقة دي
وهعمل تاني زاوية، تالت زاوية معانا زي ما احنا شايفين زي اللي فوق دي. يعني بلف الخيط على الابرة مرتين، وهدخل فوق الزهرة بتاعتي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. 3 سلسلة، 1 2 3. بلف الخيط مرتين تاني وبدخل في نفس الفراغ، او باخد في الفراغ اللي بعد منه على طول، بس هو في قمة الورقة بتاعة الزهر. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. هتقابلنا ايه؟ هتقابلنا غرزة الحشو. بلف الخيط 3 مرات، والمرة دي بعمل عمود ب3 لفة فوق غرزة الحشو اللي كانت امامية عندنا تحت. 3 سلسلة، 1 2 3. وهنروح فين يا بنات؟ هنروح هنا نعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. 3 سلسلة، 1 2 3. وبروح فين؟ بروح هنا بعمل غرزة عمود ب3 لفة فوق غرزة الحشو اللي تحت دي الأمامية. 1 2 3. 4 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. 1 2 3. وهنروح فين يا بنات بقى؟ هنروح عندي هنا 1 2 3 رقم 4 من السلاسل. بدخل وبعمل غرزة منزلقة. كده بكون كونت المثلث بتاعي زي ما احنا شايفين اهو، بالثلاث زوايا بتوعنا زي ما احنا شايفين قد ايه جميل ومميز. طيب السطر اللي جاي بنبتدي نشتغل فيه بالاعمده. بنبتدي نشتغل فين؟ انا هشتغل في الزوايا الاول يا بنات. يعني انا عندي هنا المكان اللي جنبي دوت الثلاث سلاسل دول زاويه، بس انا واقفه فوق السلاسل دي. همشي بمنزلقه لغايه ما اوصل للثلاث سلاسل بتوعي دول. داخل الثلاث سلاسل هشتغل 6 سلاسل كمان من فوق. هعتبر اول 3 سلاسل منهم عمود بلفه، والثلاث سلاسل الباقيين هيكونوا الثلاث سلاسل المسافه اللي في الزاويه عندي فوق. يعني 1 2 3 دول عمود بلفه، وبعديهم 1 2 3 اللي هم بيكونوا الثلاث سلاسل اللي بعد العمود. هدخل داخل السلاسل بتاعتي دي تاني اشتغل كمان 2 عمود بلفه كده. 1 2. اذا انا كده اشتغلت الزاويه الاولى. اشتغلت فيها ايه؟ انا كل زاويه بشتغل فيها ايه؟ بشتغل فيها 2 عمود، ال3 سلسله 2 عمود. هعتبر ان انا اشتغلت عمود وال3 سلسله و2 عمود، يبقى فاضل لي لما اوصل لنهايه الراوند بتاعي كله اشتغل في نفس الفراغ دوت هو كمان عمود بلفه. وما ننساش ونخلي دايما ايه دماغنا فاكره كل حاجه احنا بنعملها. طيب بعد كده هنلاقي كل الغرز لغايه ما اوصل للزاويه الثانيه هشتغل فوق كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة، سواء سلاسل او ايه اعمدة. طيب هلف الخيط هيقابلني بعد السلاسل اللي احنا اشتغلنا دي فيها عمود، هدخل تحت حرف الفي واشتغل عمود، وبعد كده 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 3 عمود. 1 2 3. هيقابلني العمود هشتغل فوقيه عمود، هتقابلني 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 3 عمود. 1 2 3. غرزة الحشو بشتغل فوقيها عمود، يعني كل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة 1. 3 سلاسل 3 عمود. 1 2 3. هيقابلنا غرزة عمود بشتغل فوقيها عمود، هيقابلني 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 3 عمود. 1 2 3. وبفضل امشي كده لغايه ما اوصل للزاويه بتاعتي. الزاويه اهي بتاعتنا كده 3 عمود. هوصل للزاويه بشتغل فوق العمود الاول منها عمود زي ما احنا شايفين اهو، زي ما اشتغلنا هنا بردك بعد الزاويه العمود ده فوقيه عمود. وصلنا لمكان الزاويه بشتغل داخل الزاويه ايه فوق الثلاث سلاسل دول 2 عمود، 3 سلسله 2 عمود كده. 1 تاني في نفس الفراغ 2 و3 سلسله 1 2 3. وهدخل تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفه 1 2. بقى كده انا كونت ايه الزاويه بتاعتي اللي فوق زي ما احنا شايفين. شايفين طبعا الورده بتاعتنا قد ايه بارزه و3 دي، وزي ما احنا شايفينها مميزه جدا جدا وجميله.
طيب بروح للاتجاه التاني، نفس اللي انا عملته هنا هو اللي بكرره هنا لغايه ما بوصل لفين يا بنات؟ لغايه ما بوصل للزاويه عندي التالتة. هي بشتغل فوق كل غرزه عمود بلفه واحد، يعني عمود 3 عمود، عمود 3 عمود، عمود 3 عمود، عمود 3 عمود، عمود، وفي الزاويه بتاعتي بشتغل 2 عمود سلسله 3 سلسله 2 عمود، وارجع اكرر بنفس الطريقه دي لغايه ما بوصل للمكان الاخير دوت. هرجع لكم عشان نشغل اخر عمود عندنا في الزاويه الاخيره مع بعض. رجعت لكم تاني، وبعد ما عملت 3 عمود فوق ال3 سلاسل دول هيقابلني اول عمود من الزاويه دي بقى كان تحت عندي هنا، بشتغل طبعا فوقيه عمود وما بننساهوش، وداخل السلاسل بتاعتي هنا بكمل العمود اللي هو طبعا الاول اللي هو تكمله لل3 سلاسل دول، واروح لثالث سلسله ارتفاع هقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده، وبتكون كملت الزاويه بتاعتي زي ما احنا شايفين. وقد ايه المربع بتاعي في منتهى الجمال والروعه، بصوا قد ايه الورده بارزه، وخطوط المثلث بتاعنا مميزه جدا وجميله. لما باجي اشبك، احنا لسه طبعا هنشغل سطر تاني مع بعض بنفس الطريقه دي، بس لما باجي اشبك المثلثات هتبصوا تلاقوا ان في مثلث هيكون جاي طالع كده القمه بتاعته فوق، وتبصوا تلاقوا ان في مثلث القمه بتاعته لتحت. لما بنيجي نشبك بيبقى كل واحد عكس التاني. بنشبك بطريقه ايه؟ بنشبك بغرزه المنزلقه، بتكون سهله جدا وجميله. بنقلب الشغل على ظهره وبنبتدي ناخد الحلقه الخلفيه مع الحلقه، بصوا باخد الحلقه الاماميه من عندي هنا اللي هي قدام وشي مع الحلقه الخلفيه اللي بتكون الناحيه التانية من المثلث التاني، وبشبك بغرزه المنزلقه. واللي يحب يشوف طريقه التشبيك بغرزه المنزلقه في اكتر من فيديو موجودين على القناه، اتمنى طبعا ان هم ما ينولوا اعجابكم. ولو في شيء من التوضيح انتوا حابين ان انا اوضح اكتر، عيوني قولوا لي وانا اعمل لكم فيديو تاني للتشبيك يكون فيه كل طرق التشبيك مع بعضها. هندخل بمنزلقه تحت السلاسل، وفي نفس المكان اللي انا فيه هرتفع 1 2 3 4 5 6 بالظبط زي اللي عملناه تحت. بعتبر اول 3 سلاسل منهم عمود، و3 سلاسل الباقيين السلاسل اللي ما بين ال3 عمود ده والعمود اللي جاي. هدخل داخل نفس الفراغ اشتغل كمان 2 عمود بلفه، 1 2. وما ننساش يا بنات ان احنا في النهايه لما باجي لنهايه السطر بعمل زي هنا بالظبط. اخر عمود عندي تحت هنا بشتغل طبعا عليه ايه؟ عمود بلفه، وبروح لثالث سلسله ارتفاع وبشتغل داخل السلاسل دي عمود بلفه، وبعد كده في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلقه. هنيجي هنا بقى للمكان ده كله خلاص عندي اعمده فوق كل غرزه بتقابلني، بشتغل 1 دبل كروشيه يعني عمود بلفه واحد فوق كل غرزه بتقابلني لغايه ما بوصل للزاويه زي ما احنا شايفين اهو، عمود فوق كل عمود. خلاص بقى احنا كده بنشتغل فوق اعمده بس، ما عندناش مشكله في الموضوع ده. بشتغل بقى عمود بلفه لغايه ما بوصل الى الزاويه، هشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود، هكمل لغايه المكان ده وارجع له. بعد طبعا ما خلصنا جزء من الزاويه واشتغلنا على كل الاعمده اللي قابلتنا اعمده، وصلنا لاخر عمود عندنا هنا. احنا طبعا عمودين الزاويه اللي تحت اشتغلنا عليهم، هنشتغل على ده وهشتغل على ده كمان، يعني كل الاعمده اللي بتقابلني بشتغل عليهم بما فيهم طبعا العمودين اللي احنا كنا عاملينهم زياده هنا وهنا. دلوقتي بشتغل الزاويه بتاعتي فيهم فوق ال3 سلاسل يا بنات، 2 عمود 3 سلسله 2 عمود، 1 2 و1 2 3 سلسله، وتاني في نفس الفراغ هو 2 عمود بلفه، 1 2. زي ما احنا شايفين بعمل زاوية فوق كل زاوية بتقابلني، وفوق الأعمدة بتكون كلها أعمدة زي ما احنا شايفين. برجع تاني واكرر فوق كل عمود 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 لغاية ما بوصل ل حتى بما فيهم العمودين دول والعمودين دول. اما في السلاسل الثلاثة دول بتوع الزاوية بشتغل زاوية جديدة مكونة من عمودين 3 سلاسل عمودين، وبرجع اعمل أعمدة لغاية ما بوصل للمكان بتاعي ده. بشتغل لغاية اخر غرزة، حتى ال3 سلاسل الارتفاع اللي تحت عندي دول بشتغل فوقيهم غرزة، وارجع داخل السلاسل هنا بشتغل كمان غرزة، واقفل في ثالث سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين بغرزة منزلقة بالشكل ده. وببتدي بقى ايه زي ما احنا شفنا وقلت معاكم ان احنا بنشبك بغرزة المنزلقة. غرزة المنزلقة بتكون هي طبعا طريقة التشبيك في المثلثات دي. اما اللي حابب يستخدم الخيط والابرة بردك سهلة جدا وبسيطة، بتعملي المثلثات بتاعتك كلها لغاية النهاية، وفي النهاية بتخيطي بس بالخيط والابرة، او تستخدمي طريقة غرزة الحشو في التشبيك. بس انا مفضلش انك تستخدميها لان هي هتكون بارزة شوية وهتغير من شكل المثلثات، واحنا مش عاوزين دوت، احنا عايزين يكون باستخدام غرزة المنزلقة او طريقة الخيط والابرة. بكمل بنفس الطريقة زي السطر اللي فات بالظبط، وبقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع.
دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، مثلث جميل جدا ومميز، تصميم جديد جدا، اتمنى ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.